موجوده في الفرونت اوف ذا ثاي وليها 4 هيد. لما كان في الابر ليمب عضله ب2 هيد سميناها بايسبس، وب3 هيد سميناها ترايسبس. لما نيجي للفرونت اوف ذا ثاي عندنا عضله اسمها كوادريسبس. العضله دي ليها 4 هيد، والاربعه هيد بتوع الكوادريسبس هيد واحده منهم هتاخد اورجن من الهيد بون، وبالتالي ممكن تشتغل على الهيب جوينت، وثلاثه هيطلعوا من الفيمر. يا ترى مين هم اسامي الاربعه هيدز دول؟ ريكتس فيمورس، وفاسس ميدياليس، وفاسس لاتراليس، وفاسس انترميديس. وكلمه فاستس يعني لارج، هيد كبيره يعني. تعالوا نشوف اول هيد فيهم اللي هي ريكتس فيمورس. تطلع من هنا. ده اسمه ايه ده؟ تقولي ده كان اسمه الانتيريور سوبيريور إيلياك سباين، وده كان بتاع السارتوريوس. ده مين؟ ده الانتيريور انفيريور إيلياك سباين، وده بتاع ريكتس فيمورس. يقول لي كلها بتطلع من هنا؟ يقول لي لا، ريكتس فيمورس ليها 2 هيدز، هي نفسها ليها 2 هيدز. هيد من هنا وده يسموه ستريت هيد، وهيد من هنا من الجروف اللي فوق الاستابيلم اسمه ريفلكتد. فانا عندي هيد كده اسمها ستريت، ودي ريفلكتد، ويتحدوا مع بعض باكيوت انجل بينهم عشان يعملوا مين؟ ريكتس فيمورس. يبقى ريكتس فيمورس طلع ب2 هيدز، طلع من هنا بستريت هيد، وطلع من هنا بريفلكتد هيد. ستريت وريفلكتد. الستريت منين؟ anterior inferior iliac spine، والريفلكتد من جروف above acetabulum. دي بالنسبه للريكتس فيمورس، الهيد الوحيده اللي طلعت من الهيد. نيجي بعد كده بالنسبه لمين؟ بالنسبه للثلاثه فاستاي اللي موجودين عندي، فاستس انترميديس، وفاستس لاتراليس، وفاستس ميدياليس. الفاستس انترميديس في الوسط، والفاستس لاتراليس والميدياليس بيجوا من الباك كده يحوطوها. طيب الفاستس انترميديس طالعه منين؟ يقول لي طالعه من الupper 2 thirds او upper 3 fourths من الفرونت and the lateral surface of the shaft of the femur. upper 3 fourths او upper 2 thirds من الفرونت واللاترال surface of the shaft of the femur. تعتبر دي الهيد الاكبر في العرض، يعني الاضخم. تعالوا بقى نشوف الفاستس لاتراليس والميدياليس اللي بيتوصفوا ان الاورجن بتاعهم لينير، يعني كل واحده ماسكه along line. نبتدي مع بعض نتعرف على العظم اللي هستخدمه. افكركم اللاين ده من قدام اسمه انتر تروكانتريك لاين. ده لاين خشن رف وعالي، ريدج يعني. ريدج يعني لاين عالي رف ريدج، اسمه انتر تروكانتريك لاين. طيب الانتر تروكانتريك لاين ده اهو جاي من الجريتر تروكانتر اللي هي دي، ورايح تحت الليسر تروكانتر عشان يكمل مين؟ تحت الليسر تروكانتر هيكمل مع لاين اسمه سبايرال اللي هو ده. والجريتر تروكانتر لو جيت من تحته هكمل مع الجلوتيال تيوبروستي اللي هو ده. فهنا ده عندي جلوتيال تيوبروستي، وده عندي سبايرال لاين. جلوتيال تيوبروستي از لاترال لان الهيد اهي، والسبايرال لاين از ميديال. اوكي، هما الاثنين بقى مكملين تحت مع التو ليبس بتوع لينيا اسبرا. ميديال ليب ولاترال ليب. الميديال ليب واللاترال ليب يوصلوا تحت بسوبرا كوندالر لاينز اللي هم دول، ميديال سوبرا كوندالر لاين ولاترال سوبرا كوندايلر لاين. طيب تعالوا نشوف بقى الاتاتشمنت بتاع الفاسس لاتراليس وميدياليس. احنا خلصنا ريكتس فيمورس والفاسس انترميديس. تعالوا نشوف الفاسس لاتراليس وميدياليس. هنبتدي من هنا، من اللاين ده. يقول لي الابر بارت بتاع الانتر تروكانتريك لاين يبتدي الفاسس لاتراليس، واللور بارت يبتدي الفاسس ميدياليس، الاورجن بتاعها. يمشي بعد كده الاورجن بتاع الفاسس لاتراليس بيلو جريتر تروكانتر عشان يوصل لمين؟ يوصل لللاترال ليب او اللاترال مارجن بتاع الجلوتيال تيوبروستي، وبعد كده يوصل لغايه ما تمسك في اللاترال ليب اوف لينيا اسبرا، وتتوقف الفاسس لاتراليس عند هنا. نقول الفاسس لاتراليس تاني، باديه من هنا upper part of intertrochanteric line area below greater trochanter lateral margin of gluteal tuberosity، الكتاب هيسميها lateral lip هياها، وننزل نكمل مع اللاترال ليب اوف لينيا ايه؟ اسبرا، ونقف هنا. ده نهايه الفاس لاتراليس. الميدياليس هتيجي تبتدي من هنا lower part of intertrochanteric line. اللاتراليس كانت من الابر بارت، خلي بالكم. lower part of intertrochanteric line، انا بتكلم على الميدياليس. تنزل بعد كده تمسك اريا بيلو ليسر تروكانتر، وبعدين تمسك في السبايرال لاين، والسبايرال لاين مكمل مع الميديال ليب اوف لينيا اسبرا
والفاس ميدياليس اكبر من اللاتراليس فتنزل تمسك في الميديال سوبرا كوندايلر لاين. طب لو جينا قارناهم ببعض، الفاسس ميدياليس ولاتراليس، الفاس لاتراليس من الابر بارت اوف انترتروكانتريك لاين تبدا، الفاس ميدياليس من اللور بارت بتاع اللاين. بعد كده الفاس لاتراليس تمسك في اريا بيلو جريتر تروكانتر، الميدياليس اريا بيلو ليسر تروكانتر. الفاس لاتراليس تكمل مع اللاترال ليب بتاع الجلوتيال تيوبروستي اللي هو ده، الفاس ميدياليس جايه من تحت الليسر تروكانتر مكمله مع السبايرال لاين. وبعدين الفاس لاتراليس تمسك في اللاترال ليب اوف لينيا اسبرا، الميدياليس تمسك في الميديال ليب اوف لينيا اسبرا والميديال سوبرا كوندايلر لاين. ده الاوريجن بتاع الكوادريسبس ماسل. طب الانسرشن فين بقى؟ يقول لي احنا عندنا عظمه هنا اسمها باتيلا مثلثه ليها بيز اباف وايبكس بيلو. يجي التندون الاربعه هيدي يتجمعوا يمسكوا في البيز والسايدز بتاعه الباتيلا، بيز وسايدز. وبعدين تطلع من الباتيلا ليجمنت تمسك في التيبيال تيبروستي. هتمسك فين؟ في التيبيال تيبروستي في اللور راف بارت، لان الابر بارت من التيبيال تيبروستي فيه برسه بين الليجمنتم باتيلي وبينها. يبقى اكيد الليجمنتم باتيلي هي الليجمنت اللي طالعه من الباتيلا للتيبيال تيبروستي. هقول تاني، الكوادريسبس تمسك، انا الباتيلا مش معايا دلوقتي لكن هي هنشوفها في الرسمه في المحاضره سهله قوي. عظمه مثلثه، البيز اباف والايبكس بيلو. البيز العريض ده بيستقبل الانسرشن بتاع الاربعه هيدز وكمان السايدز بتاعت الباتيلا. هيحصل اكستنشن من الفاسس لاتراليس وميدياليس ويمسكوا في السايد بتاع مين؟ بتاع الباتيلا. يبقى الاربعه مسكوا في البيز والفاسس لاتراليس وميدياليس كملوا مسكوا في السايدز. بعد كده هل التندون بتاعي وقف عند البيز اوف باتيلا ولا كمل بعد الايبكس؟ لان الباتيلا مثلثه، كمل من الايبكس لغايه التيبيال تيبروستي. لور ولا ابر؟ لا لور بارت الراف اريا. وبين الحته دي اسمها ليجامنتم باتيلي اللي طالعه من الباتيلا ورايحه للتيبيال تيبروستي. الاكستنشن ده اسمه ايه؟ ليجامنتم باتيلي. بينه وبين الابر بارت اوف تيبيال تيبروستي في برسه، الحته دي سموث، وهو نفسه يمسك في اللور بارت بتاع التيبيال تيبروستي الحته الرف. واضح ان الكوادريسبس معديه قدام الني، فالمين اكشن بتاعها يبقى ايه؟ اكستنشن. وتقريبا هي الاونلي اكستنسور اوف ذا ني، بالاضافه لمين؟ كمصل كبيره واربعه هيد وماسكه هنا هو بتندون في الباتيلا، ويطلع من الباتيلا ليجمنت اسمها ليجمنتم باتيلي تمسك في التيبيال تيبروستي، فهي المين ماسل اوف ذا اكستنشن. لكن في حاجه اسمها اليوتيبيال تراكت ما ننساهاش، ماسك في الانترولاترال اسبكت اوف ذا تيبيا وبيعمل برضه اكستنشن. طب ده تراكت يعمل اكستنشن ازاي؟ ما هو في الابر بارت بتاعه ماسك فيه عضلتين، تنسور فاشلاتا من قدام وجلوتياس ماكسيلس من ورا، بيشدوا الاليوتيبيال تراكت فيعملوا ايه؟ اكستنشن في الني. طب هل الكوادريسبس بس بتعمل اكستنشن في الني؟ تقول لي ده المين اكشن بتاعها، ده اهم اكشن بتاعها. امال مين الاكشن الاضافي اللي هو مش قوي قوي؟ يقول لي فاكر لما قلت لك ان في هيد من الاربعه اسمها ريكتاس فيمورس جايه من هنا ومن هنا، ستريت هيد وريفلكتد هيد اسمها ريكتاس فيمورس. الريكتاس فيمورس اللور بارت بتاعها مع بقيه الكوادريسبس يعملوا اكستنشن في الني، لكن الابر بارت بتاعها هيعمل ايه بقى بالنسبه للهيب؟ فليكشن ولا اكستنشن ولا اد ولا اد؟ تفتكروا بالمنظر ده تعمل ايه؟ فليكشن. السؤال قوي ولا ضعيف؟ الفليكشن اللي عملته الريكتاس فيمورس هنا تقولي لا ضعيف، مش هي الاساسيه. امال مين الاقوى منها؟ اليسوس ويجي بعديهم السارتوريوس، لكن الريكتس فيمورس لا مش قويه. لكن هيلب انفليكشن اوف ذا هيد، هيلب انفليكشن اوف ذا هيد. يبقى الاكشن بتاع الكوادريسبس مين؟ هتقول لي ميلي اكستنشن في الني، والريكتس فيمورس لوحدها هتعمل فليكشن في الهيد، لكن هيلب مش اساسيه، اسيست او هيلب فليكشن اوف ذا هيب جوينت. في عندي عضله صغيره طالعه من الحته دي، العضله الصغيره دي اسمها اوريجين من هنا ساينوفيال ممبرين. العضله دي تنزل من الفرونت اوف ذا لور اند اوف ذا شافت وتمسك في الابر بارت اوف ذا كابسول اوف ذا ساينوفيال ممبرين، لان الكبسول مش موجود، وتشده لفوق. فالكبسول مش موجود، فبالتالي العضله دي تروح تمسك فين؟ في الساينوفيال ممبرين، تشده لفوق عشان ما يتحشرش بين العظم. وفي نفس الوقت الساينوفيال ممبرين جاي من هنا ممسوك بالعضله وينزل ورا الباتيلا. عملنا زي بالونه او زي دبل لاير، وبين الدبل لاير ده فيه ساينوفيال فلويد. حط بقى التندون اوف ذا كوادريسبس كده، فالحركه بتاعته هيتحرك على الساينوفيال ممبرين اللي هو طبقتين بين التندون وبين اللور اند اوف فيمر، بيرسا بيسموها سوبرا باتيلر بيرسا. ولما نيجي للني جوينت هنشوف ان البيرسا دي اتعملت ازاي. لكن هنا في عضله طالعه من هنا
ومش رايحه تمسك في الباتيلا، رايحه تمسك في الساينوفيال ممبرين ورا الباتيلا ورا التندون بتاع الكوادريسبس. العضله دي اسمها ارتيكولاريس برضو بس كيوبيتاي. لا مش كيوبيتاي، كيوبيتاي فوق في الالبو، لكن دي اسمها ارتيكولاريس ايه؟ جينو. يعني ايه جينو؟ يا ركبه. طيب الارتيكولاريس جينو هتبقى انسرتد في الباتيلا زي بقيه الكوادريسبس؟ لا، هتبقى انسرتد في فولد معمول من الساينوفيال ممبرين. هذا الفولد اكت لايك بيرسا لانه بيفصل الكوادريسبس من اللور اند اوف فيمر. مين اللي مخلي الفولد ده طالع لفوق كده اجينست جرافيتي؟ لانه مع الجرافيتي كان المفروض ينزل بين الباتيلا والفيمر ويتحشر. لا، اللي بيشده لفوق هي العضله دي اللي اسمها ايه؟ اسمها الارتيكولاريس جينو. العضله طالعه من الفرونت اوف ذا لور بارت اوف ذا شافت وماسكه في الساينوفيال ممبرين شداه لفوق، فتعمل ايه؟ فولد او بيرسا بين التندون اوف ذا كوادريسبس وبين اللور اند اوف فيمر. كده خلصنا العضله الكبيره اللي موجوده في الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ثاي. يبقى انا كان معايا كام عضله؟ اليوسوس. اليوسوس دي عباره عن الياكس وسوس، دول جايين من الابدومين، كانوا في الابدومين مفصولين عن بعض، نزلوا تحت الانجوينال ليجمنت، دخلوا الفيمر قدام الفيمر في الفرونت اوف ذا ثاي، عملوا تندون متحد اسمه اليوسوس. بعد كده اطول عضله في جسم الانسان دي مش جايه من الابدومين، دي موجوده في الثاي بس، جايه من الانتيرو سوبيرو اليكس باين، ورايحه تمسك في الابر ميديال سايد اوف ذا تيبيا مرورا بمفصلين اللي هم الهيب والني. بعد كده عندنا الكوادريسبس 4 هيد، 3 طالعين من الفيمر، فرونت ولاترال سايد اوف ذا شافت ده بتاع الفاسس ترميدياس، لينير اوريجين اللي احنا شفناه فاسس لاتراليس وميدياليس، دول طالعين من الفيمر. الهيد الرابعه طالعه من هنا، انتيرو انفيرو اليكس باين والجروف ده، ونازله قدام الهيب جوينت، يبقى بتعمل ايه؟ بتساعد في الفليكشن بالاضافه للاكشن الاساسي اللي هو اكستنشن في الني. كده خلصنا الانتيرو كومبارتمنت، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله مع الميديال كومبارتمنت اوف ذا ثاي.